جالكسي ليدر. طبعا هؤلاء عادهم خرجوا الآن، ثوروا هؤلاء عادهم الآن خرجوا من الاستراحة، كانوا مخزنين داخل في الاستراحة، عادهم خرجوا الآن، واحنا الآن داخلين نسمر، احنا عادنا ندخل نسمر صباحي، خالدين نشيش نكيف داخل. هذه السفينة التي تجرأت دخلت البحر الأحمر. شوفوا كيف مرجومة بيتعلموا بها السواقة، مرجومة من خطي منها أنا شغل وفعل له لفه يتعلم السواقة في البحر. أول ما وصلت للشاطئ واحد من صار الله بيخمس بالسفينة، بيسرع ويرفع لهم بريد خمس في البحر. نصيحتي لكم يا بني إسرائيل، نصيحتي لكم تلحقوا أنفسكم وتوقفوا الظلم اللي بيحصل في فلسطين وتجوا تشلوا السفينة ولا الوش من الوش أبيض. والله لا نبيعها قطع غيار، لا نبيع أمها، احنا ضابحين تاعبين الشعب اليمني مديون، والله لا نبيعها ونصطرف. يعني أنا ما أضمن لكم ايش السفينة. الساعة 12 الليل وقد به واحد تحت السفينة بيفك الكربون، أنا ما اتدخلت. أنا قبل 3 أيام في صنعاء صرت أغير السطع حق السيارة حقي من عند قطاع الغيار. واحد دخل قال لصاحب المحل يا عم اشتري سكان حق السفينة الطير قطع غيار. صدقوني نصيحة، وقفوا الظلم والقصف على اخوتنا في فلسطين وجو شلوها. والله ان احنا اي سفينة تمشي من هنا غنيمة. هذه سفينة ليدر التي صورناها لكم من الشاطئ. هذه هي السفينة الإسرائيلية. شوفوا كيف الأعلام، رفعنا علم اليمن وفلسطين ونزلنا علم أمريكا وإسرائيل تحت أقدامنا. تحاصروا وتدمروا وتقتلوا اخوتنا في غزة في فلسطين. أي سفينة إسرائيلية أمريكية تمشي من البحر الأحمر عن صادرها غنيمة، والله ما عاد ترجع.